بعد ما عملنا أول حلقة من إيه الحكاية أونلاين، الحلقة التانية قررنا نعملها فيس تو فيس، بما إن أحمد بيه نورنا من السعودية وموجود في أجازة في مصر الأيام دي. فقررنا إننا نتقابل ونبدأ نعرف إيه الحكاية وإحنا قاعدين فيس تو فيس. أهلا أحمد بيه. قاعد بيش عامل ايه؟ إيه الأخبار؟ وحشني جدا والله. أنت أكتر. ربنا يسعدك. مبدئيا انا سعيد اني بقابل احمد النهارده. حكايه احمد مهمه للناس اللي بتشتغل في وظيفه فول تايم، وقرر انه يدخل مجال الماركتينج كسايد كارير لغايه ما يحاول انه يشفت الماركتينج فيما بعد. عمل ده ازاي وبيعمل ايه دلوقتي وايه اللي حصل معاه؟ ده اللي احنا هنبدا نتكلم فيه مع احمد دلوقتي. مين احمد؟ انا احمد سعيد العبد. انا خريج كليه تمريض دفعه 2012. قديم قوي. قديم جدا، يعني تقدر تقول كده. اشتغلت از نيرسينج كارير تقريبا من 2012 لحد دلوقتي، ستيل لسه موجود اصلا في الوظيفه. اول ما اشتغلت هنا في مصر. اشتغلت في مصر، انا خريج جامعه دمنهور. اشتغلت شويه في اسكندريه، شويه في القاهره، وبعد كده نقلت حياتي كلها للغردقه. اشتغلت في الغردقه مستشفى الغردقه العام سنتين. بعد كده الحمد لله كنت من اصغر الناس اللي اترقت بسرعه في كازا نيرسينج انسبكتور في المديريه نفسها. وده كان تقريبا بعد حوالي سنتين شغل في مستشفى الغردقه العام. كان في تيست يعني اختبار ورحنا الوزاره وقصه كده. فبالتالي الحمد لله كان البوزيشن بتاعي كويس جدا. كنت بفتش على مستشفيات البحر الاحمر كلها. فاذا بوزيشن ما فشلتش فيه، بل بالعكس الحمد لله. في مصر كنت نيرسينج انسبكتور زي ما بقول لك. كمان بعدها ربنا كرم بعد كورونا تحديدا، يعني سافرت السعوديه. اشتغلت في نيرسينج برضو في بروجكت. حاليا الحمد لله انا شغال سينيور ستاف نيرس هناك على ناس ممكن عمرها يتجاوز اكبر مني، يعني 40 سنه و45 سنه وهكذا. ما شاء الله. فالحمد لله في الفيلد بتاعي اللي هو التخصص بتاعي، الحمد لله انا ما فشلتش فيه. بالعكس انا شايف بالنسبه لي رحله نجاح كويسه جدا. ودي نقطه مهمه لاي حد محتاج يبص للزاويه دي. انا الاول محتاج مجال معين تخصص فيه اكون شاطر فيه، وبعدين لو انا عايز بقى اشتغل بيت سايد ابتدي ابص، يعني اظبط الارضيه اللي انا واقف عليها الاول، لان ده السورس الاساسي للدخل بتاعي. بعد كده نبتدي نشوف سورس تاني. حلو. بعد كده في 2021 تقريبا كان ايه بدأت. السبب السبب في ايه؟ في 2021؟ كان احنا كنا بعد الكورونا مباشرة، فطبعا كل الدنيا اتحولت لاونلاين. فانا حسيت ان في جاب كبيرة موجودة ما بيني وما بين الماركت عموما. بلس ان في الفترة قبل كده بشوية كنت اشتغلت سيلز ايجنت في العقارات. وكانت الويكنس بالنسبة لي هو ان انا اجيب العميل اصلا. يعني انا كان عندي مشكله ان انا اجيب العميل. لما العميل يجي لي بخليه يبيع عادي، بخليه يشتري عادي، لكن في البدايه انا مش عارف اجيب العميل اصلا. فانا وقتها ليتر اون، يعني قبل ما اسافر السعوديه كنت فتحت مشروع، وكانت برضو الويكنس بتاعتي كانت في الماركتنج. فانا لما قعدت مع نفسي كده حوالي شهرين ثلاثه بشوف فين المشاكل في اخر 5 سنين في حياتي، لقيت ان في عندي مشكله في الماركتنج از ماركتنج يعني. فدي كانت نيت قويه جدا كنت عندي. فتحت مشروع في الغردقه جنب شغل؟ جنب شغلي لا من زمان انا بتاع مشاريع يعني. ف... فدي كانت نيد قويه جدا ان انا افهم، محتاج افهم ماركتنج، محتاج افهم هي ليه في بعض المشاريع بتنجح وليه بعض المشاريع بتفشل. كنت دايما بسمع ان في مشاريع معينه قبل 5 سنين بتقفل ولا قبل سنه بتقفل، فانا ما كنتش فاهم هي بتقفل ليه اصلا. فكان اول حاجه عملتها ان انا طبعا رحت سمعت الدروس بتاعت الدكتور ايهاب مسلم وخدت الدبلومه بتاعته وهكذا، لحد ما قابلت بالصدفة رسالة ان في ورشة كوبي رايتنج بيقدمها الباشمهندس احمد حمزة، وانا اصلا مكنتش اعرفه خالص. فيلا بينا نشوف نشوف الورشة دي، نشوف الكلام عليه. بعد كده دخلت اتكلمت. عجبتني في البداية خالص. الورشة كانت ما كانتش مسجلة، وانا عندي مشاكل في الكورسات المسجلة عموما، مش ملتزم فيها الصراحة. كحالة معظم الناس عنده كورسات وبيشتريها وبفلوس ومش بيتفرج عليها. فكانت الورشة مش مسجلة، يعني كانت لايف، وكان مدينا اكسس وقتها. حضرتك يعني مدينا اكسس وقتها. مدينا اكسس وقتها ان احنا نتفرج عليها لمدة شهر او حاجة. بعد كده
لكن انا استفدت جدا جدا بالورشه في وقت اللايف، وطبقت الكلام ده على البروجكتس اللي انا كنت شغال عليها قبل كده. فانا اتعلمت فيها حاجات كتيره جدا، اتعلمت فيها بدايه النظام. طيب بعد كده بقى بدايه النظام يعني بدايه النظام في الشغل كان من خلال الورشه دي، وده من خلال المايند سيت اللي انا شفت الشيتس اللي كانت موجوده وستيل يعني، والستيل لسه بستخدمها الحمد لله في شغلي يعني. وشفت الناس اللي موجوده معانا ازاي طريقه تفكيرها متشابهه، يعني كل الناس اللي موجودين جوه الورشه حتى الاندستريز بتاعتهم مختلفه والاوبجكتيفز بتاعتهم مختلفه والتعليم بتاعهم مختلف، ولكن في الاخر احنا بنوصل لبروسيس بسحر، يعني ان في الاخر خالص احنا نقدر نطلع اوتبوت مشترك حتى لو احنا كلنا عندنا باك جراوند مختلفه، لكن الاوتبوت في الاخر بيكون جيد جدا يعني. طيب بعد كده لما خدت الورشه بدات اطبق بيها، ولكن ما كنتش عارف ابتدي فين بالظبط، ابتدي ايه يعني. فبدات ان انا ادرس في حاجات لو قلت لك عليها ممكن تضحك يعني، حاجه جرافيك ديزاين، فيديو اديتنج، محاسبه، حاجات خاصه بالبيزنس، حاجات خاصه بالسيلز، حاجات خاصه بالكتابه. هو الفضول اللي كان بيحركك في الوقت ده، انا عايز افهم الكلام ده عباره عن انا بالنسبه لي كل ده مش متارجت ان انا اكسب منه فلوس، انا عايز اعرف الناس، ده عالم تاني اصلا، الماركتنج عموما ده عالم تاني خالص، فانا عايز اعرف الحته اللي انا مفتقدها في العالم دي بتتكلم عن ايه. تمام. فبدات من ان بدل ما انا اروح اتخصص في مجال معين وبعدين ابتدي اشوف معلومات عامه، انا بدات بالعكس، انا خدت معلومات عامه في حاجات كتير وفي مجالات كتير، بعد كده بدات اشوف انا ممكن اتخصص في ايه. ليه بنقول ان ده عكس المعتاد يعني؟ هو مش عكس المعتاد، هي مدارس في الاخر هي مدرسه. انا عايز اقول لك كده برضه، عايز اقول لك انه عادي ان انا القط وبعدين انت بتعمل كده ليه؟ عشان تقرر انك تتخصص في ايه. كان دكتور ايمن عبد الرحيم بيتكلم عن الكتب. عارف انا الفيديو ده، بس هو انا ليا وجهه نظر في الجزئيه دي، ان النيد هي اللي بتحركك. بمعنى ان لو النيد عندي حاليا دلوقتي ان انا اجمع فلوس، ده الارجنت نيد بالنسبه لي، فانا ما ينفعش اروح اتعلم حاجات عامه وبعدين ابتدي افكر، لان اصلا عشان تتعلم حاجات عامه حاجات محترمه هتدفع فلوس. لكن ان انت ممكن تشتغل انك تفوكس على البيزكس اللي هيدخلك من خلالها مصادر دخل ولو قليله، بس دي اللي من خلالها هتقدر تكمل. لكن انت اصلا لو في احتياج جامد للفلوس فانت ولا هتعرف ده تعمل ده ولا تعرف تعمل ده، وفي الاخر هتكون مشتت. فاهم؟ يمكن اللي سمح لك تعمل ده براحتك ان انت اصلا ما كانش فيه معتمد على دخل تاني ثابت، وده الاساس كان مديني نوعا ما استابيليتي في الجزئيه دي. يعني دلوقتي بنقول ان علشان يبقى عندك سماحيه انك تجرب حاجات مختلفه من غير ما تبقى متوقع هي ليها عائد ولا لا مانع، بس تبقى في نفس الوقت ضامن ان في ديلي فود. بالظبط على الاقل 6 شهور انت بتعيش منه. بالظبط على الاقل 6 شهور اللي هي فتره. حتى مثلا لما نيجي عايزين نفتح مشروع مثلا، دي من ضمن الحاجات اللي انا اتعلمتها، يعني عايز افتح مشروع، فانا في ناس بتتكلم ان المفروض ان 6 شهور لازم اكون عامل دراسه جدوى للمشروع 6 شهور، ان يعني اتقبل خساره مثلا 6 شهور. هي مش فكره خساره، هي فكره ان انا عايز اكسبنسز بتاعتي احسبها لمده 6 شهور سواء بقى ثابته او متغيره، والاكسبنس دي تكون موجوده معايا، ضامنها اصلا موجوده معايا من البوكت ماني بتاعتي، بعيدا عن اكل البيت وعن مسؤوليات البيت والكلام ده. طب الفلوس دي اللي هي 6 شهور دي انا موجودين معايا، اقدر ابتدي المشروع عادي. دي النوايا يعني. لكن لو 6 شهور دول في مصاريفهم مش موجوده، انا مش هعرف اركز في المشروع، لان هبقى مضطر كل شويه احارب علشان خاطر اطلع الايجار، عشان اطلع المصاريف بتاعتي، ودي مشكله اللي هي هتكون مشتته لصاحب المشروع. كذلك للفريلانسر، لو حد بيتكلم فريلانسر، انت ازاي عايز تتعلم وعندك نيد اخر الشهر انت لازم تسدها، فانت هتكون مشتت وهتكون متوتر بشكل غير عادي. ان انت في احتياجك للفلوس هيخليك تاخد قرارات غلط، هيخليك تاكسبت بديل ممكن تعاني منها بعدين. يعني انا في ديلز مثلا كنت برفضها مش عشان اي حاجه غير ان الاتفاق غلط، او ان الفلوس نوعا ما مش يعني. في الاول على فكره انا اشتغلت ببلاش عادي، اشتغلت ببلاش في بروجكت 6 شهور او 7 شهور، وعملت معاه شغل حلو جدا تمام، واشتغلت بفلوس قليله في البدايه، بس كان الاوبجيكتيف بتاعتي في الوقت ده اني اتعلم. طيب بعد كده رفضت مشاريع وشغل بفلوس اكتر بكتير من الكلام ده، بس انا رفضتها ليه؟ لان انا كنت بحط ليميت ان هو نفس الشخص ده
هو خلاص متوقع ان ده البادجت بتاعي. لا، هو انا خدتك مرحله معينه ان انا بتعلم الشغل، ولكن انا بديك مجهود اكتر بكتير جدا من الفلوس، بلس انا عندي فرصه بديله هتديني فلوس اكتر. بالظبط. يعني انا حسبت تكلفه الفرصه البديله هتديني فلوس اكتر، انا هديها كواليتي اعلى، فاهمني؟ بس دي كانت الفتره النظره عامه يعني الفتره اللي هي من بعد كورونا. من بعد كورونا لحد ممكن تقول نهايه 2021. من بعد كده انت اختفيت بقى شويه. اختفيت في مرحله دراسه، يعني في الفتره دي، يعني ممكن 2022 2023 حرفيا انا كنت بدرس ومركز في اكتر من حاجه. كمان الحمد لله القران، وكنت حطيت يعني مجهود فيه لفتره محدده يعني. وبقيه الحاجات كانت خاصه بالبيزنس عموما، شغل البيزنس والسيلز والكلام ده. وبدات اخد كورسات، انت عارف طبعا كميه الكورسات اللي انا اخدتها حرفيا يعني يعني ادكت للكورسات يعني. منها كورسات انا لسه لحد الان ما خلصتهاش، يعني اشتريتها ورده لسه ما خلصتهاش. ودي حاجه خلتني الحمد لله انا حاسس بقيمه نفسي وحاسس بقيمه العلم، يعني بغض النظر عن اي حاجه. ودايما بقدر اي حد بيفكر يعمل مثلا كورس او حاجه، طالما انت عندك نولج معينه تقدر توصلها بطريقه كويسه، توكل على الله. ليه؟ لان الماركت فيه نيد قويه جدا يعني ودي حاجه احنا بنقولها لينا ولزمايلنا وكل الناس. يا جماعه في ناس اقل مننا بكتير جدا من في النولج والحاجات دي، والناس دي طالعه وبتبيع كتب وبتبيع كورسات وبتبيع حاجات. واحنا في ماستر مايند مثلا، لا احنا عندنا ما شاء الله ناس تقيله جدا جدا في ماستر مايند، تقدر توظف السكيلز بتاعتها دي في اتجاهات تانية خالص وتكسب منها فلوس كويسه جدا، وعندهم مهارات قويه جدا جدا يعني. فاللي هو اللي محتاج يظبط اموره عشان يبتدي يتوكل على الله يبتدي. ودي حاجه انا حرفيا اتعلمتها في اخر سنتين يعني من خلال الكورسات بس. يعني بعد كده شفت عندي نيد جديده او مشكله جديده انا محتاج اشوف لها حل. المشكله كانت ايه؟ ان انا عندي نوليدج كتير بكسب منها فلوس قليله جدا، ولكن مش دي الفلوس اللي تعادل الفاليو اللي موجوده عندي او النوليدج اللي موجوده عندي او الحاجات اللي انا اوريدي بطمح ليها يعني، او طموحي عموما. مش ده الانكم اللي انا ممكن اتقبله يعني. لان البلان بتاعتي، الماستر بلان بتاعتي، ان انا اعمل شيفت كارير. اصلا انا بحب التمريض وكل حاجه، ولكن هي شغلانه مرهقه جدا يعني. انت اول علاقه ما بيني وما بينك انا بسلم عليك ومبسوط ان انا بقابلك، لكن في النيرسنج انت اول علاقه ما بينك وما بين العميل هي هو ان هو العميل بيتوجع ومحتاج منك ان ايا كان المود بتاعك انك تسبورت، وده حقه. فهي مرهقه يعني سايكولوجيكالي فوق ما تتخيل. فبالنسبه لي كانت في نيد قويه جدا ان انا محتاج يعني اترجم النوليدج اللي موجوده عندي دي لفلوس. طيب اعمل ايه؟ شفت اعلان لماستر مايند كوميونتي، ودي حاجه انا كنت سعيد جدا بيها، مع ان المفروض ان انا اخدت ورشه قبل كده، بس حسيت ان في حاجه جديده ممكن تضاف يعني. فطبعا دخلت كلمتك وشفت عملنا ميتنج طويل وقتها. عملنا ميتنج ساعه مثلا، بس كانش طويل ولا حاجه يعني مقارنه بالميتنجز بتاعت ماستر مايند. لا مش طويله ولا حاجه. فالميتنج ده كان انا الميتنج ده مش هنساه، لان انا كنت بسالك اسئله للامانه انت ممكن ما تكونش متخيل طريقتي وانا بسال السؤال او الهدف من طريقتي اصلا وانا بسال السؤال. ولكن انا كنت بحط كي بي ايز لنفسي، عايز اشوف حدد بقى وقت امتى اقول ان انا نجحت في ماستر مايند كوميونتي ولا لا، وازاي، ايه هي الكي بي ايز تحديدا. هو الميتنج ده اصلا كان علشان تشترك في الكوميونتي وكان ما قبل ده يعني بتسال. انا كنت بسال والميتنج نفسه انت ما كنتش داخل عشان تقول لي خش الماستر مايند. انا فاكر ان انت ما كنتش بتسال. لا انا ما كان الميتنج ما كنتش اعرف اصلا ان انت داخل ان انت عايز الكوميونتي. انت قلت لي عايزين نتكلم شويه بالظبط. ودي هي كانت كونسلتيشن بالنسبه لك، انت كنت مديها لي ككونسلتيشن، كانت حاجه فري بالنسبه لي. دي كانت حاجه انا كنت سعيد جدا بيها. لكن هي من الاوبجيكتيف بتاعتي انا كنت بحدد الكي بي ايز اللي من خلالها اشوف ادخل الكوميونتي ولا لا. دي كانت النقطه. انت ما كنتش واخد بالك من كده في سياق الكلام، انت كنت بتتكلم عادي از فريندلي يعني. فكنت بتتكلم عادي يعني. انا كنت بحط كي بي ايز اصلا في الكلام. للامانه بعد السيشن انت عارف بختبرك فعلا. للامانه بعد السيشن انت لو تفتكر تاني يوم قلت لك انا هحول فلوس بالليل، وحولت الفلوس بالليل او تاني يوم حاجه كده يعني.
طيب ليه انا اصلا عملت الكلام ده؟ عشان انا كنت بعاني زي ما بقول لك ان انا باخد الكورس ومش عارف انا هوجه الاستفاده بتاعته ازاي بعد كده. يعني عندي نوليدج بس عايز احطها على نقاط بقى. معلش، لحد قبل دخول الكوميونتي كانت المشكله ايه؟ كانت المشكله ان انا اخدت كورسز كتير ومش عارف اعمل ايه فيما بعد، ولا اخدت كورسز ومش عارف اخدها، ولا عندي فاليو ومش قادر اخد فلوس تساويها؟ والله انت تقدر تقول هي حاجه ميكس الثلاثه مع بعض، بس الاساس اني انا محتاج الفاليو اللي موجوده، اللي انا شايف انا عندي فاليو معينه عايز اترجمها لفلوس، مش عارف. بمعنى ان انا ممكن اخد اول ستيب، ولكن انا عايز سلسله الستيبس ما توقفش. واصلك الفكره؟ طيب فانا يعني من خلال كلامي معاك في السيشن حسيت ان الموضوع في ماستر مايند كوميونتي مختلف عن الورشه اللي اخدناها قبل كده. ليه؟ لان بقى في جوه بقى في بروسيس تانية مختلفه، في متابعه، في لايف سيشنز هتحصل معانا كل اسبوع او كل اسبوعين وات ايفر يعني. في ماستر مايند كلاب، وده اللي احنا هيبقى من خلاله الابجريدنج بتاعنا اصلا بعد كورس الباك اند. فانا حسيت نوعا ما ان في فاليو جديده فاتتني، وبما اني جربت اصلا البسبوسه قبل كده في الورشه فدي حاجه خلتني ان هو بالمناسبه الكورس نفسه كقيمه مقابل سعر فهو حاجه خرافيه جدا يعني. وحتى الاشتراك السنوي انا عندي مشكله، خد بالك. انا حاسس ان انا عندي قيمه مش عارف اخد السعر نفس المشكله. هي عموما البرايسنج استراتيجي يعني بتختلف بتختلف في الجزئيه دي، بس انت ممكن تحلها لو انت خليته 1 فاليو بيحل لي المشكله اللي عنده دلوقتي. طيب نرجع للقصه عشان عيب اللي انا بقوله ده. فالمهم انا عملت البلان بتاعتي ان انا هشوف امتى هحدد انا هستفاد من ماستر مايند كوميونتي، لان جربت الورشه فانا عارف على الاقل في بيزك اقدر من خلاله اقول الستيب هتكون ماشيه ازاي. فكلمتك، وبعد كده اول ما دخلت الكورس تاني يوم او تالت يوم على طول دخلت الكورس، شفت بسرعه الماب سريعا هبتدي ازاي وهمشي ازاي. وفي حاجات اوريدي انا كنت عارفها لان حضرتها في الورشه فالصراحه ما رجعتلهاش، لكن بعديها شفت الماب عموما، شفت ايه الحاجات اللي انا اخدتها قبل كده فطبيعي مش هرجع لها، شفت الحاجات اللي ما شفتهاش خالص قبل كده معاك في الورشه، ودي المفروض ان انا هبدا بيها يعني. البلان للامانه كانت وقتها من 10 شهور لسنه هكون يعني اول خطوه انا بعملها بشوف هسترجع ثمن الكورس امتى. دي اول خطوه. انا عارف ان ده غلط، انا عارف ان ده غلط حضرتك، ولكن انا بحس انها صح. هي مش صح قوي، هو اي استثمار انت عايز تشوف الار واي بتاعه. انت بتدفع فلوس، بدفع وقت، بدفع مجهود، بدفع ايا كان، انا هرجع ثمن الحاجات دي امتى بالظبط. فبس انا ما كنتش باصص للجزئيه دي، لان دي ممكن ارجعها في شهر او شهرين عادي، مش دي القضيه حتى لو انا بيجنر يعني، بس مش دي القضيه. انا كنت بس عايز اشوف زي ما بقول لك انا دايما اي حاجه باخدها بحدد قيمه مقابل سعر، فانا كنت عايز اعرف ابعد وقت ممكن ارجع فيه الفلوس دي امتى وهحقق التارجت بتاعي امتى. فلقيت ان اقرب وقت ممكن احقق فيه الفلوس تقريبا من خلال شهر ونص لشهرين. اقرب وقت ممكن يعني احقق فيه الطموح بتاعي من الماستر مايند كوميونتي ممكن تكون من 10 شهور لسنه. يعني ده البلان بتاعتي اصلا وانا داخل كده. انا موجود مع حمزه سنه مثلا علشان خاطر احقق الاوبجكتيف بتاعتي من الكوميونتي. فطبعا لما دخلت جوه انبهرت. ليه؟ انا شفت كورسات كتير جدا مسجله، وطبعا كنت لازم اتفرج عليها علشان خاطر اشوف الفاليو اللي فايتاني. في نفس الوقت لقيته هو بيحل لي اصلا الكوميونتي، بيحل لي مشكلتي مع الفيديوهات المسجله، وبقى ميكس بقى ان في لقاءات اسبوعيه اصلا. بعد كده دخلنا في التريننج، بعد كده دايما الانسان بيبقى محتاج حد يعمل له بوش يعني. فلقينا ان في تشالنج موجوده لينكد ان تشالنج جو ثرو لينكد ان، وان احنا بقى نبتدي ننزل حاجات على لينكد ان. وكان في تشالنج قوي جدا جدا التزمت بيها فتره طويله. انا كنت بنزل معاك على فكره. انا عارف. انت اللي بتشجعنا يا باشا، انت الماستر مايند والله.
فهنا انا حسيت ان انا موجود جوه تيم يعني. هو ودي من ضمن النصايح اللي انا ممكن اديها لاي حد الصراحه، اذا كنت انا اصلا شخص ينفع يدي نصيحه لحد، ولكن وجودك جوه كوميونتي ناجح هو هيزيد بنسبه نجاحك بشكل لا نقاش فيه. والمرء على دين خليل. المرأة دين خير، فاهمني؟ لو انت معتمد ان انت ممكن تبقى لوحدك، النجاح ممكن ولكن هو ستيل صعب، لان انت محتاج حد نوعا ما كهيومن بينج يعني. انت محتاج حد يسبورت معاك، محتاج حد يشجعك، محتاج لايك وانجيجمنت على البوستات بتاعتك. دي حقيقه يعني. فده كان حاصل جوه الكوميونتي في التحدي بتاع لينكد ان بالنسبه لي. بالظبط. وده كانت اول حاجه، دي كانت اول حاجه موجوده، اول نواه للتحدي. بعد كده دخلنا في التريننج، عملنا الحمد لله 5 بروجكتس كويسين جدا، ودول قابلوا نيد قويه جدا عند كل الناس اللي كانت بتتدرب الصراحه. انا كنت في تريننج 10، كانت كل الناس عندها يعني مثلا من التريننج التاني انا كنت افتكر البروجكت التاني من البروجكت التاني معلش، من البروجكت التاني انا كنت بفتكر ان في ناس بتقول الله البروجكت ده احنا اصلا عندي تاسك عليه. فكانت يعني البروجكت اللي بناخدها فكانت بتصادف تاسكات اصلا على الناس اللي موجوده معانا. فدي حاجه كانت بصراحه بتسبورته. يعني في ناس موجوده في الكوميونتي انا سعيد جدا جدا بعلاقتي بيهم ومعرفتي بيهم الصراحه. يعني عبد الرحمن، عبد الفتاح، عبوده ده صديقي وحبيبي عبد الفتاح. والناس مثلا يعني مثلا انا هقول لك على حاجه مش عارف اقولها ولا لا، وانا مش عايزينش الناس الصراحه، ولكن هي حاجه بس از ابروف يعني ان ايفيدنس حقيقي على قوه الكوميونتي. فانا ليتر اون الحمد لله ربنا كرمني يعني ببروجكت معين، فاحتاجت بارتنرز موجودين يعني، اساس ان برضو في بعض الاوقات ما ببقاش فول تايم مركز في الجزئيه دي. فاستعنت باثنين من الكوميونتي، 3 بالامانه، 3 عهود وآية وعبد الرحمن. عبد الرحمن هو الكونسلتيشن ماستر بتاعي، انا بحبه جدا الصراحه وبحب الكومنتس بتاعته، عنده فيجن كويسه جدا. وممكن متخيل ان واحد كان بيخش ما بيعملش التاسكات كلها ويخش يقعد يعلق للناس، فانت يجي لك بروجكت فانا عايز عبد الرحمن يجي يعلق معلش انا عايز اعمل البروفه بتاعت التريننج كما هي، تعالى عبد الرحمن كتبت كلها ما تكتبش كرياتيفيتي. ده حقيقه. فهو جميل وعنده موهبه قويه جدا جدا يعني. انا عايز اقول لك ان في اصلا اكتر من فكره كلمتها والمفروض ان كلمته عنها، في اكتر من فكره كلمته عنها، والمفروض ان شاء الله في بلانز في السنه الجديده باذن الله، مش عارف امتى بالظبط بس ان شاء الله هنعمل شغل كويس جدا جدا انا وهو مع بعض يعني ان شاء الله. كمان كلمت آية أحمد، اشتغلت معايا شغل جميل جدا والناس مبسوطة الصراحة، وهي عندها إتقان في اللهجة إن هي بتكتب باللهجة السعودي حلو جدا. كمان كنت بسألها يعني أنا بكتب حاجات بالمصري في البداية، ما كنتش عارف برضو إن أنا أكتب بالظبط باللهجة السعودي رغم إن أنا قاعد هناك بس أنا استفدت منها كتير الصراحة. بعرف أكتب سعودي كويس وكل حاجة، بس أنا كنت محتاج السبورت بتاعها، وهي بصراحة للأمانة حاجه محترمه جدا يعني. عهود فويس اوفر حاجه خرافيه. اول فويس سمعته لها بعته للباشمهندس طارق اللي هو الاونر يعني، الراجل مش مصدق ان دي مصريه طبعا. وبعدين هي سجلت لي كمان شغل تاني في مصر، فانا بقارن الاثنين، لا هي غالبا عهود سعوديه عايشه شويه في مصر يعني حرفيا يعني. فاللهجه عندها ما شاء الله قويه جدا. العامل المشترك ما بينهم الثلاثه، وده اللي مخليني ان انا اول حد افكر فيه وانا بكلمك اصلا في الموضوع، ان اول حد بفكر فيه لو انا محتاج اوت سورس بارتنر عن الحاجات اللي انا اعرف اعملها او التيم اللي موجود معايا، المايند سيت. الحته المشتركه فيهم هي فكره ان هم الثلاثه منظمين، هم الثلاثه لما حد بدل حد فيهم مثلا تاسك معين او بساله عن حاجه معينه، فانا بلاقي اصلا ترتيب الكلام هو ده اللي في دماغي يعني، هو ده من غير ما اتعب نفسي في انتقادات كتير، لان انا صراحه جربت ان انا اراجع ورا ناس تانية من بره الكوميونتي وبراجع وراهم. لا الفرق كبير. المايند سيت لما تبقى حلوه، ودي حاجه للامانه انا بشهد لك بيها، انا مبسوط بصراحه المايند سيت لما بتبقى حلوه بتريح جدا يعني. طب ودلوقتي وصلت لحد فين؟ طبعا زي ما انت عارف ان انا شغال زي ما انا في الوظيفه بتاعتي، وسعيد بيها جدا.
غير كده ان انا شغال اوبريشن مانجر في شركه ماركتوفيا، ده ايجنسي سعوديان ايجنسي. ودي احنا لسه بادئين يعني شغل الفتره اللي فاتت، بقالنا تقريبا شهر، وعاملين كونتنت بلان قوي جدا جدا ان شاء الله. ساعدني فيها زي ما بقول لك الناس اللي موجوده اصلا في الكوميونتي. والبلان بتاعتنا ان شاء الله ان احنا يعني نكسر الدنيا الفتره اللي جايه. مش عايز اقول الاحلام، بس ان شاء الله باذن الله نعمل شغل كويس جدا جدا مع بعض. دلوقتي انت قلت انك شغال اوبريشن مانجر، ايه اللي خلى احمد يشتغل اوبريشن مانجر مش كوبي رايتر او كونتنت رايتر، في حين ان هو ده اللي كان داخل يتعلمه اصلا؟ ولا هو ما اتعلمش ده اصلا، لا نفسه اتعلم حاجات تانية؟ لا، لو نرجع تاني للسيشن اللي انت عملتها لي فري قبل ما ادخل الكوميونتي، انا ما كنتش داخل الكوميونتي علشان خاطر اشتغل كوبي رايتر. انا الاوبجيكتيف بتاعتي كانت ان انا ازاي اوظف النوليدج والفاليوز اللي موجوده عندي بشكل مور سيستماتيك. فكانت النيد الاساسيه عندي مش ان انا اشتغل كوبي رايتر، ان انا اوظف الفاليو اللي موجوده عندي في الحته دي. لما دخلت جوه لقيت اصلا ان الاوبجيكتيف دي هي متاحه، ومش بس متاحه، هي اصلا انا قدامي موديل ليها. لما دخلت ماستر مايند كلاب فلقيت ان في كورسات انت بتشرحها بعيدا عن الكونتنت، انت راجل بتاع كونتنت في الاساس، ولكن انت بتشرح حاجات تانية، سكيلز تانية وحاجات تانية ملهاش علاقه بالكونتنت. فده معناها ان انت علشان خاطر كحمزه يعني ده اللي انا شايفه من بره، ممكن انت ما تكونش شايف الكلام ده، او ما تكونش ده اللي انت قاصد توجهه لنا يعني، او تخلينا احنا نشوفه. بس انا شفت ان انت بتعمل حاجات كتير بعيدا عن الكونتنت اصلا. فانا لو هجيب حد امسكه اوبريشن مانجر هجيب مين؟ هجيب الشخص اللي يعرف يعمل الحاجات دي عشان يبقى عنده البيزك نوليدج انه يراجع مع الناس او على بقيه التيم. هو حد يبقى فاهم الامور بتمشي ازاي، حد قادر انه يبقى تيم ليدر بالظبط من الاخر. يعني هو الاوبجيكتيف الاساسي. هو الحمد لله الليدرشيب هي جيناتيك بالمناسبه يعني، فانا دي واخدها من والدي يعني. بس انا لقيت الكوميونتي مساعدني اصلا فيها تحديدا، اللي زي ما بقول لك المايند سيت والكلاب، الماستر مايند كلاب، بالكورسز اللي موجوده فيه، بالسيستم اللي موجوده فيها. فهي اصلا هي بتساسفاي النيد اللي عندي. فانا في الاخر انا تقريبا بقالي حوالي 6 شهور في الكوميونتي. 6 شهور بس؟ 6 شهور بس بجد. وفي خلال ممكن 5 شهور كمان حققت الاوبجيكتيف اللي انا كنت بقول عليها سنه. يعني السنه انا كنت بقول سنه عشان احقق اوبجيكتيف معينه، في خلال 5 شهور بس حققتها. فكان الاصل يعني سنه تاني انت موجود معانا من زمان. لا بس انا عشان متفاعل كتير يعني ممكن من نهايه شهر 5. نهايه شهر 5. فدي كانت القصه. فالفكره ان الكوميونتي ساعدني ان انا اطور يعني مش احنا بنقول في التايب اوف نيد في سيكريت نيد صح؟ دي كانت سيكريت نيد اصلا، فاهم يعني؟ في الستيتد نيد انا قلتها لك دايركت، ولكن دي السيكريت نيد الحقيقيه اللي كانت موجوده عندي، ان انا عايز النوليدج اللي موجوده عندي، الفاليو اللي موجوده عندي، احولها ان هي تخدمني مع الجيناتيك ليدرشيب اللي موجوده عندي بس. والحمد لله في خلال 5 شهور قدرت اعمل الكلام ده كويس جدا. نرجع لاصل السؤال، انت ليه ما استمرتش انك تشتغل كوبي رايتر ورحت تشتغل اوبريشن مانجر؟ والله الموضوع بمنتهى البساطه ليه اكتر من جزئيه، او ليه اكتر من سبب. السبب الاولاني ان اصلا اقدر اشتغل اوبريشن مانجر عادي، فلوسه اكتر، في نفس الوقت بوزيشن احسن، ريليشنز اقوى. فدي نقطه لا جدال فيها. طب انا ايه اللي خليني هسيب ده واروح اشتغل كوبي رايتر بس؟ طب علشان نقول لكل حد بيشتغل في الكونتنت او في الكوبي رايتنج، علشان يبقى عنده المهارات اللي تخليه يقدر يترقى او يشتغل اوبريشن مانجر او تيم ليدر او ايا يكن، حسب بقى اسم الجوب تايتل. انا ما بعتمدش مسميات انه في الاخر يقدر يليد تيم ماركتنج، بيبقى محتاج شويه مهارات. ايه هي المهارات دي اللي من وجهة نظرك شفت انك محتاجها في شغلك ده؟ اول حاجه النظام، يعني دي حتى ناس كتير نظام، دي اول حاجه ناس كتير جدا جدا مفتقداها. انا ما ينفعش اطلب حاجات او تاسكس من حد واقعد ابعتها له على الواتساب كل شويه، فالحاجات هتتوه من بعضها، ممكن الواتساب اصلا يحصل له ابديت، ممكن التليفون يتسرق، اي حاجه ممكن تحصل. فكل الايفورت اللي انا عملته اخر 2-3 راح.
فدي حته بيعالجها الشيت اللي موجود في الكوميونتي دي بمنتهى البساطه يعني. ان الحاجات اللي انا حاجه مثلا اللي انا حاسسها فعلا فكره ان انا بدل ما زي ما بقول لك ان انا ممكن استخدم تريلو او نوشن مع الدرايف ان انا اعمل حاجات بشكل فولدرز منظمه. فبالتالي انا لما اجي عايز اعرض للعميل حاجه انا كل اللي انا هعمله هبعت له لينك الفايل وهو يدخل يشوف الحاجات اللي موجوده جوه ولو في ابديت او في كومنت معين. رقم واحد النظام. رقم واحد رقم النظام. اتنين. دي حته قويه جدا. طيب رقم 2 ان انا اصلا ما ينفعش اروح انتقد حد قبل ما اكون بعرف اسمع. يعني فكره الاكتيف ليسننج دي مش ان انت مش هيرنج ليسننج، لازم تكون بتسمع بانصات الشخص اللي قدام منك ده مهما كان النوليدج بتاعته مهما كانت. تمام. هو ممكن يكون عنده حاجه تفيدك فانت لازم تسمعها. سمعتها وما استفدتش خلاص يو ار ويلكم مفيش مشكله، بس على الاقل اديله فرصه. ممكن ودي حته احنا مفتقدينها في مصر في المؤسسات الحكوميه بشكل كبير. 2 اكتيف ليسننج. 3 رقم 3 ان انت بقى يكون عندك النوليدج اللي انت تقدر من خلالها تكومنت الجزئيه دي. يعني ما ينفعش يبقى مثلا نوليدج حوالين الحاجه. ما هو اكيد يعني انا مش راجل بكتب فانا اروح اعلق على حد بيكتب ومش هكون فاهم. وانا اكيد هكون فاهم اللي هو بيكتبه. لكن مثلا على الجرافيك ديزاينر مثلا انا دلوقتي تيم ليدر على الجرافيك ديزاينر فوانا اصلا بديله الكومنت لازم عيني على الاقل تبقى كويسه بقى عندي بصريه كويس. الفاندامنتالز انا بتكلم في اساسيات فاهمني. فعندي مثلا حاجه يعني بتاع الميديا باينج ابقى بتاع الميديا فاهم شويه فاهم اساسيات الموضوع لما هتكلم معاه انا فاهم انا بقول له ايه بالظبط. لان اصلا واحنا بنحط البلان المفروض يعني واحنا بنحط البلان احنا بنبقى عاملين اكتر من سيناريو والمفروض ان السكريبتات اللي احنا بنكتبها او البوستات او الديزاينز او الفيديوز او الحاجات دي بيكون كل حاجه من البدايه خالص طالما انت عامل لها سيستم يعني. ففي حاجات انت هتوديها في حته الانجيجمنت في حاجات تانية هتوديها لحته السيلز از مسج وهكذا. تبقى انت ظابط القصه دي ليه؟ لان وانت اوبريشن مانجر انت مش مسؤول عن نفسك انت مسؤول عن كمباني ريسورسز خصوصا الفلوس تحديدا يعني. ودي نقطه دي مش فلوسك انت بتتصرف في فلوس الشركه اللي انت مؤتمن عليها. فانت هتتحاسب حسابين حساب من صاحب الشركه وتشيز ان انت ممكن تدافع عن نفسك اصلا عادي تضحك عليه لكن انت في الاخر هتتحاسب قدام ربنا سبحانه وتعالى على الفلوس اللي هو مؤتمنك عليها فاهمني. الحاجه الاخيره او الحاجه الرابعه نتكلم الحاجه الرابعه ان احنا ممكن او ان مع النظام الاكتيف ليسننج النوليدج حوالين الحاجه اللي انت المفروض هتعلق عليها. يعني في الاخر خلينا نقول ايه خلينا نسميها نوليدج بشكل عام واحنا فاهمين ان النوليدج دي تشمل ما حول الكوبي رايتنج والناس اللي انت بتتعامل معاهم بالظبط. في حته النوليدج دي انت يعني المفروض يعني ان احنا ما نكونش ستريكت قوي مع الناس. يعني انت بتقول له وجهه نظرك في الاخر ده جرافيك ديزاين ده هو اصلا كرييتيف هي اصلا ده شغله هو خد منك لكن كلامك مش لازم يتعمل بالظبط بس انت على الاقل قادر توصل فكرك وقادر هتفهم هو يقصد ايه وخلاص طالما عنده وجهه نظر ذاتس بيرفكتال بانجر بالظبط. وعموما الماركتنج اصلا قايم على التجربه خلينا نجرب ونشوف في حاجات ممكن تنفع مع فلان ما تنفعش معانا في حاجات تنفع. احنا برضو بنتكلم within الفاليو بتاعه البراند احنا كل ده مرتبطين بفاليو معينه في البراند. هل في حاجات تانية ممكن بقى تكون حاجات سمات شخصيه زي ما بنقول ان اصلا انت في ناس ربنا سبحانه وتعالى خلقها بطبيعتها ليدر وفي ناس تانية ربنا سبحانه وتعالى خلقها بطبيعتها فولورز. هي الطبيعه البشريه كده. مش حاجه حلوه وحاجه وحشه مش هي في سمات شخصيه في الجزئيه دي فهي مش حاجه لا تعيب. انت مش حتتك خلاص ما تدخلش فيها بلاس ان انت ما ينفعش ان انت انا شايف ان اي حاجه ممكن تكتسب عادي تكتسب مفيش مشكله ولكن على الاقل انت تكون في حاجه معينه من كل السكيلز دي انت تكون سبيشالايزد فيها بشكل قوي جدا حتتك دي. ولما تبقى قوي فيها هتقدر تابجريد على بقيه الحاجات. تقصد ان يبقى عندك كور سكيل اساسيه قادر تشتغل بيها لوحدك بالظبط وفي نفس الوقت عارف شويه حاجات تانية فقادر انك تمانج تيم في معتمد بشكل اساسي على الحته بتاعتك والحاجات اللي حواليها. انا عايز اقوم بدور هجرس واقول ان احمد بيه قال تصريح مهم جدا انه دخل من 5 شهور وكان حاطط بلان انه يحقق
يوصل للتارجت بتاعته بعد سنه، هو وصل لها خلال 5 شهور من انضمامه للكوميونتي. سجل يعني. ده حقيقة. ممكن حاجة أخيرة في جزئية الاوبريشن مانجر از مانجر عموما، يعني إن أنا مريت بتجربة سيئة إن أنا اشتغلت في الحكومة في مصر. ودي حاجة أنا عارف إنك ما جربتهاش، ولكن هي دي حاجة صعبة ربنا جدا. يكتبها عليك. ربنا يكتبها على حد الصراحة. ليه؟ لأن أنت بتتكلم في مؤسسات تحكمها حاجات كتيرة جدا جدا، عوامل كتير، فاكتورز كتير. مهما كنت انت كرييتيف، فانت في ستيل في تشالنجز انت مش قادر تتجاوزها. يعني انت ممكن اصلا تكون بتعمل بلانز تكون حلوه جدا، ولكن المانجر بتاعك اصلا يكون مقلق انك تاخد مكانه. لان في مصر هي الترقيه لا تعتمد على الشهادات بس، ممكن وسايط، ممكن علاقات، في حاجات كتيره جدا جدا في الجزئيه دي. فانا دي كانت بين بوينت قويه جدا، واحنا بنتكلم بقى على البين والفاليو. فدي كانت بين قويه جدا في شغلي في الحكومه. فانا كان لازم كاحمد يعني ان انا اشوف لها حل بقى وانا بشتغل از فريلانس. لا انا مش عايز البين ولا ليا ولا للتيم اللي ممكن يكون موجود يشتغل معايا. بس فهمتك. طيب خلينا نختم بسؤال. نقول ايه لكل حد بيدخل ماستر مايندز كوميونتي جديد؟ يعني لو اول يوم ليه النهارده تقول له اعمل ايه الفتره اللي جايه؟ مبدئيا انا عارف ان انت عامل مايند ماب كويسه جدا، واكيد هتكون احسن من اللي انا عاملها للناس. مش لازم تقول له مايند ماب، انا عايزك تقول بوينتس او ملاحظات او نوتس. طيب انت اول حاجه محتاج انك انت عشان اصلا تعرف تشتغل في السوق عموما ايا كان الاوبجيكتيف بتاعتك، فانت تكون محتاج الكورس بتاع الباك اند، عشان من خلاله في شويه حاجات انت لازم تكون فاهمها عن الماركتنج عموما، عن الاودينس، عن الاساسيات. تمام. مش عايز الكلام العام، هيذاكر. لا مش فكره تذاكر، فكره ان انا دلوقتي راجل قررت النهارده ان انا ادخل في ماستر مايند. انا بقول لك على حاجات بقى كبست براكتس ان انا وقعت فيها ومش عايزك انت تقع فيها. تمام. انا دلوقتي قررت ادخل ماستر مايندز كوميونتي النهارده، وهدخل اسجل في الكورس. فالكورس بتاع الباك اند انا محتاج اخصص له كل يوم مثلا ساعه او ساعتين كل يوم لحد الكورس ده ما يخلص بشكل مستمر. يعني الاستمراريه في الجزئيه دي مهمه جدا. ليه؟ لان هي من الاخر خالص هي انت بتربط بعض يعني من الناحيه الميديكال، يعني بتربط بعض الخلايا العصبيه ببعضها، وبتوسع الافق بتاعك. كل ما بتتفرج على حاجه بشكل مستمر كل ما النولج بتاعتك انت هتزيد. الحاجه الثانيه، هو حمزه عامل الكورس بشكل جميل جدا، ولكن ده لا يمنع انك انت وهو بيشرح تلخص وراه. تمام. التلخيص بتاعك ده هيساعدك في نقطتين. النقطه الاولى ان انت مش محتاج ترجع لبقيه الكورس تاني انك تسجله، سهوله المراجعه. انت بس مجرد ما بتعمل لنفسك انت مايند ماب بايدك انت وهتعملها. فلما هتخلص الباك اند كوبرايتر اللي هم الست كورسات بتاعه الباك اند كوبرايتر، وانا بحب جدا الفاندامنتال، يعني الفاندامنتال 7 ما ده السبع بتاعه. 7 انا قلت 7 6 لا 7. انا بحب جدا جدا الكورس بتاع الفاندامنتالز. هو مش داخل جوه الحاجه، لكن هو بيرفلكت حاجات كتيره جدا جدا في الاندستري عموما. التايبس اوف نيدز مش فايك. يعني لا ده في حاجات كتير يعني تفهمني. بعد كده خلاص احنا خدنا الكلام ده، فانت محتاج بقى تسمع اللايف والفويسز اللي موجوده في الجروب على الواتساب. حرفيا يعني الجروب ده ممكن في اخر اليوم مثلا لو انا مش فاضي اراجع رساله برساله، فانا ممكن في اليوم الاقيه اكتر من 200 رساله. فانا بروح بقعد كده يعني اخصص وقت ربع ساعه تلت ساعه ايا كان اسمع واقرا الحاجات اللي موجوده في الجروب. يعني دي حاجات انا بستفيد جدا جدا منها بشكل لا يوصف. يعني بعد كده المفروض بقى ان هيمشي على البلان بتاعته في الماستر مايند كلاب علشان خاطر يابجريد الجزئيه دي ويلتزم بالتريننج معاكم. انا عايز اقول ان انا كنت شايف يعني سبب من الاسباب اللي خلت انك توصل للجزء اللي انت كنت محتاجه او تحقق الاوبجيكتيف المطلوب في الكوميونتي في فتره اقل من الفتره اللي انت كنت حاططها، هو التفاعل المستمر بتاعك، وانك تبقى حريص انك تبقى اكتف.
طبعا دي حقيقه وانا فعلا بستفاد منها. يعني انا لو مش اكتف مش هعرف اكون علاقات، مش هبقى عارف الناس شاطره في ايه، مش هبقى عارف ابعت فويسات والناس تعلق عليها والناس تستناها. انا بحب فويسات عبد الرحمن جدا يا كابتن. لا يعني انا يعني في ناس كتيره جدا جدا في الكوميونتي صراحه بتكتب، سواء حتى البنات اللي بتكتب يعني رسائل. انا بقول لك الكوميونتي فيه كميه مواهب جباره، وكميه ما شاء الله كلهم عندهم فاليوز كبيره جدا جدا، وده فعلا مخليني في ودي مشكله ان انت لما بتكون في بوزيشن عايز ناس تشتغل معاك، لان الكوميونتي مش بس فيه كوبي رايترز وفي ناس كتير بتشتغل حاجات كتير. فانا عايز بقى ناس شبه دي، الناس دي مريحاني فانا عايز ناس شبههم. دي مشكله. فانا لما مثلا بيجي لي ناس من بره عشان المفروض بشتغل عليهم مثلا سوبرفيجن مده اسبوعين عشان نراجع ونشوف ونقيم وهكذا، انا بعاني. ليه؟ انا محتاج اخلي الناس دي تشتغل على المايند سيت بتاعتي اللي انا شايفها اللي هي مريحاني، فاهمني؟ خش الكوميونتي. فهي دي الفكره بقى. بس لكن الكوميونتي بصراحه انا سعيد وفخوره زي ما قلت لك قبل كده، خلاص انا موجود في الكوميونتي ان شاء الله للابد يعني. لان هو من الاخر مهما كان عندي النولج بتاعتي، بس انا شايف ان التفاعل زي ما بقول لك انا عايز كوميونتي يساعدني في الجزئيه دي. يعني انا داخل في كوميونيتيز كتير، بس والله انا مش عشان انت موجود بس، فعلا اول كورس مدفوع بيجي في بالي لاي حد ايا كان الاندستري بتاعته، فانا بقول له روح ماستر مايندز كوميونتي. ليه؟ لان هو الكورس ده ايا كان انت شغال ايه، هو انت محتاج تكتب عن نفسك على الاقل، يعني تعرف شويه اساسيات وتكتب عن نفسك وتكتسب شويه مهارات في الماستر مايند كلاب. دي موجوده والسعر بتاعها مش مكلف، وفي نفس الوقت انت هتقدر تسترجعه في خلال شهر ونص شهرين عادي، يعني اتس نوت ا بيج ديل يعني. ومش حابب تكمل في الاشتراك عادي، بس انا اقصد انت خدت فاليو هتدور عليها على اليوتيوب ممكن في 6-7 شهور، انت اصلا لقيتها ممكن تخلصها في شهر ونص. فهمتك. انا سعيد بقعدتنا النهارده. الله يسعدك. ومبسوط جدا انك نورتنا. انا اسعد وان شاء الله يعني ما يبقاش اخر لقاء. لا مش اخر لقاء، كل اجازه لازم تعدي علينا. اكيد. شكرا لاحمد، وشكرا لكل حد كان بيسمعنا او بيشوفنا، واستنونا في حلقه جديده من ايه الحكايه.